سلام البنات ومرحبا بكم في قناة ام صفاء ومروه. اليوم ان شاء الله قدمت لكم واحد الطبق ديال الكرعين بالحمص ونتمنى ان شاء الله يعجبوكم. عندنا ربعه الكرعين ديال الحولي اللي سبق لينا شوطناهم وغسلناهم مزيان وقطعناهم طريفات، وعندنا نص كيلو ديال الحمص اللي رطبنا ليلة كاملة، وعندنا جوج مطيشات محكوكين، وعندنا جوج معالق كبار ديال القزبر معدنوس، وعندنا 4 ريوسه ديال الثومه محكوكين، وعندنا كاس ديال الزيت ديال العنبه، وعندنا معلقه صغيرة ديال الكمون، ومعلقة صغيرة ديال البزار، ومعلقة صغيرة ديال السكينجبير، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، ومعلقة صغيرة ديال الخرقوم بلدي، وجوج معالق كبار ديال التحميره، ووريقه موسى كل واحد كيفاش كيسميها، وعندنا جوج عصيفات ديال التمر باش يسرعوا لنا شوية الطياب، وعندنا الماء باش نديروا القياس فين غيطيب لينا داكشي. وغادي نديرو واحد الساعة يطيب، نسدو الكوكوط ونخلي واحد الساعة يطيب، ونعاودو نحلو عليه نشوفو ربما يكون باقي ما طابش نعاودو نزيدوه شوية. وبالصحه والراحة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.